يوم جديد كله حياة، شمسه بتبتسم وناس وهوا، والعصافير بتغني في سماء غنوة عايزانا نكون سوا. مش ناقص غير القلب يدق، يسهر الليل يحب ويتحب. مش ناقص غير القلب يدق، يسهر الليل يحب ويتحب. ازيكم عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يوم جديد وفيديو جديد. وفيديو النهاردة بيتكلم عن ايه؟ فيديو النهاردة بيقول لحضرتك ازاي اكون نشيطة في شغل البيت. بصي يا ست الكل، احنا مش بنعمل حاجة طول اليوم غير تنظيف البيت وتنظيمه، والروتين ده هو كل يوم. دايما حاسين بملل واجهاد، ونقعد نقول لنفسنا اللي نبات فيه نصحى فيه. هقولك ازاي تكوني نشيطة وتحبي شغل البيت ويكون مريح بالنسبة لحضرتك. أول ما تصحي من النوم يا قمر، قبل ما تخرجي من أوضة النوم بتاعتك، عشان لو خرجت منها ابقي قابليني لو دخلت عملتي ايه فيها حاجة. أول حاجة، رتبي السرير فورا. أول ما تروقي السرير هتحسي إن الأوضة تروق منها كتير. اتعودي ما تحطيش مفارش وبطاطين كتير على السرير عشان ما تتعبيش نفسك. خلي حاجات بسيطة على السرير، مش حضرتك عاملة عليه هرم خوفه. كل ما يكون الفرش بسيط كل ما هيكون الترويق سهل وبسيط. فهمتي يا حبيبة قلبي؟ لمي الملابس اللي مش نظيفة من الغرفة، ولف على باقي الغرف والصالة بتاعت حضرتك وحطيهم في الغسالة. عقبال الغسالة ما تشتغل وتغسل تكون حضرتك دخلت الحمام. بعد ما تخلصي حمام حضرتك شاور ووضوء، تلميعة حلوة من ايديكي للحمام، وانت كده كده مبلولة وهتخرجي تغيري هدومك. كده الحمام نضف وبقى زي الفل. اطلبي من أولادك إن كانوا صغار لم اللعب بتاعتهم أو كتبهم وكراريسهم من على الأرض، وخليهم يحطوهم في الباسكت المخصص ليهم. وإن كان حضرتك مش عاملة باسكت للعب ولادك وسايبة اللعب في كل حتة، يبقى حضرتك بتهزري. أكيد فهمتيني. يلا بينا بقى على المطبخ يا ست الناس. هتجهزي الفطار، ايدك الحلوة دي في الحوض. شطبي كل المواعين والأطباق اللي في الحوض اللي حضرتك سايباها من امبارح، والمفروض حضرتك تغسليهم وتشطبي مطبخك قبل ما تنامي عشان تصحي فايقة ورايقة ومفيش أي ضغط عليكي، وعشان تعملي الفطار بروقان مش بكروتة. يلا بقى، مش مهم، المسامح كريم. أكيد كنت تعبانة، بس حضرتك مش تعبانة كل يوم. فهمتي يا حبيبتي؟ خلاص حضرتك خلصت الفطار وفطرتي، وألف هنا عليكي انت وأولادك. تلميعة حلوة للبوتاجاز، خليه يدعيلك. وتروحي بقى على الحوض، هتغسلي كل الكوبايات والأطباق بتاعة الفطار. وتلميعة حلوة من ايديكي للحوض، خليه يبرق. خلصتي؟ لسه استني، لسه ما خلصناش، مستعجلة ليه؟ امسحي الرخامات ونضفيها، وامسحي الأرض ولمعيها. خلاص الأرض نشفت، افرشيها. أكيد المطبخ بقى فلة بيلمع، صح؟ صح. خلصتي؟ لا استني، راحة فين؟ قبل ما تخرجي من المطبخ اعملي كوباية شاي أو قهوة واخرجي اشربيها وانت بتستريحي شوية. خلاص شربتيها، بالهنا والشفا. فكري بقى يا ست الكل، هتتغدوا ايه عشان تقومي تجهزي الغدا عشان ابو العيال ما يزعلش منك. عملتي الغدا واتغديتي وحمدتي ربنا انت وزوجك وعيالك، وانت بقى بتعملي كوباية الشاي ليكي ولزوجك. اغسلي بقى الطبقين اللي حضرتك اتغديتي فيهم عشان ما تكوميش مواعين في الحوض. الشاي عملتيه والمطبخ بقى قشطة، اقعدي بقى استريحي بقى واتكلمي شوية مع زوجك، وافصلي شوية من هموم اليوم. وطبعا صلواتك كلها حضرتك مصلياها. وعايزة أقولك كده يومك خلص، ونامي بقى عشان حضرتك اللي هتنامي فيه هتصحي عليه. ودي وحدها نعمة، إنك تصحي من النوم انت وأولادك وزوجك وتكونوا بخير. والروتين هو هينعاد كل يوم، لأن مفيش حاجة بتخلص. لا المواعين هتخلص، ولا الغسيل هيخلص، ولا الترويق هيخلص.
بس هي دي حياتنا اللي هنكمل بيها لآخر العمر، تنظيف البيت وترويقه وتربية العيال، كل حاجة. وفي آخر الفيديو هقولك يا ست الكل، احمدي ربنا على عيشتك، واحمدي ربنا انك بتقومي تعملي طلبات بيتك وأولادك، واحمدي ربنا ان عندك صحة ونفس راضية واقفة على رجليكي تشوفي مصالح بيتك. وهو ده الروتين اللي حضرتك هتمشي عليه، سهل وبسيط، ودايما هتلاقي شقتك نظيفة باستمرار. ومع السلامة.